شو قرر كريم بالنسبة لعيده؟ خلص رح يعزم رفقاته القراب على البيت، قال هيك هو بينبسط أكتر. حبيبي شو مشتاق له، لو بتعرفي قد ايه مقهور وحاسس حالي مقصر. طب ما فيك تجرب تترك يومين بس؟ رح يزعل، بعده صغير، تعنيله يطفي الشمع مع بيه. لو بقدر كنت عملتها عليا، شو أنا مبسوط هيك؟ أنت عارفة الوضع، ما تزيديه علي. مش قصة زيادة وسام، بس إنه ما كل ما إلك هونيك كل ما زارتك عم بيقلوا، كل ما عم يكبروا الصبيان. في مناسبات حلوة نعيشها كلنا سوا، مش على ال FaceTime.